السلام عليكم، معكم محمد فاضل وهابي، chef de cuisine. غنشاركوا ان شاء الله في ال coupe du monde ديال ال traiteur. بطبيعة الحال رنان ومعروف عند الجميع. غادي نعيطوا على السي كمال رحال السلامي. السي كمال رحال من عائلة كبيرة بطبيعة الحال. نشاركوا ان شاء الله في ال coupe du monde ديال ال traiteur، وفي هذه المناسبه، في هذا التتويج اللي كان في ديال التتويج ديال السنه، تنشكر السي كمال رحال، رئيس الفيدرالية المغربية للفنون الطبخ، ومجموعة رحال على الدعم ديالهم المعنوي والمادي اللي ديما تيكون واقف على المهنيين، لا في المجال ديال la cuisine ولا في المجال ديال la pâtisserie. تنشكروا بزاف، وان شاء الله غيكون المغرب هذا العام غيدوي يعطي الكلمة ديالو ان شاء الله. اليوم الحمد لله، هاد ال Bocuse d'Or كنا كنحلموا نشاركوا فيه، la coupe du monde كنا كنحلموا نشاركوا فيها، واليوم الحمد لله المغرب كينظم هذه الاقصائيات. حنا زيد فخورين بالمغربي والمغربيه، بالدور ديالهم والعمل ديالهم والقيمة ديالهم اللي ولات عندهم على الصعيد العالمي. فحنا الشافات اليوم ديالنا، وكنشكرهم وغادي يلتحقوا بنا، فاليوم كيشاركوا مع اكبر طهاة العالميين. كاينه 60 اقصائيه وطنية وخمس اقصائيات قاريه. المغرب اليوم هو متواجد في ثلاثة ديال اكبر تظاهرات في ريو من هنا ان شاء الله 21 يوم، ما بين le 23 و le 27، واللي شارك فينا في الطبع في كاس العالم لل catering وكاس العالم ال Bocuse d'Or و la coupe du monde la pâtisserie. واليوم الحمد لله المغربي كيتخاطفوا عليه. ممكن نشوف ذاك مرحبا. ال trophée؟ مرحبا، هذا تنهديه لكم ان شاء الله، ويكون غير خير ان شاء الله تعالى. dédicace les amis ديالك و la famille. المغرب كامل، وبالضبط السي كمال الاخص اللي كان معنا، هو السند الوحيد اللي عطانا الدعم الكل صراحه. ال Bocuse d'Or بطبيعة الحال اللي الرئيس كمال رحال السلامي. الله يحفظك، الله يسعدك، الله يكمل بك. قصائد جديدة. شكرا لكم، شكرا سيد كمال وكاع الفريق.